يعني يا جماعة نروح نشتريها بالغالي واحنا سهل جدا ان احنا نعملها في البيت بالرخيص. النهاردة في الفيديو ده بجد هعمل معاكم احلى بليلة تقدري تاكليها، واحلى كمان من بتاعة بره. ازاي بقى؟ اول حاجة ما تنسيش لايك وشير للفيديو علشان خاطر كلنا نستفيد بجد بالفيديو ده. زي ما انت شايفة كده انا جبت كيلو لبن، وتجيبي يا دوب ربع كيلو بليلة بس. ايوه ربع كيلو بليلة بس هتعملك بجد اكلة عظمة النهاردة. زي ما انتوا شايفين كده خلاص انا نقعتها لفترة لغاية علشان خاطر تترى شوية صغيرين معانا، وتحطيها على البوتاجاز وتغليها غلوة حلوة زي ما شفتيني كده. وبعدين هقولك على تكاية بقى بجد هتوديها في حتة تانية خالص. زي ما انتوا شايفين كده انا جبت الخلاط وحطيت يا دوب بس كام كبشة كده بسيطة، تحطيها من شوية البليلة مع شوية من مية البليلة، واضربيها نص ضربة. مش ان انت تهريها جدا في الخلاط، لا نص ضربة بس. ونرجع بقى البليلة بتاعتنا كده وحطينا عليها السكر وحطينا عليها اللبن. انا هنا كنت مستخدمة نص كيلو لبن، وعايزة اقول لكم ان باللبن البلدي كمان هتبقى احلى واحلى. زي ما انت شايفه كده خلاص انا حطيت اللبن عليها، وجبت في كوبايه كمان مليتها لبن. وهنجيب معانا النشا، وهتحطي معلقتين او 3 نشا. طبعا اللبن يكون على البارد. ليه؟ علشان خاطر النشا ما يكلكعش منك. وقلبي قلبي قلبي بالشكل ده. وهنا بقى اللي احنا عملناها البليله اللي احنا ضربناها نص ضربه تحطيها عليها. ويا سلام ويا جماله بقى على رشه القرفه، بجد هتخليها طعمها حلو جدا يا جماعه. جربيها بالطريقه دي وقولي لي في الكومنتات بعد ما عملتيها هتبقى عامله ازاي. كده خلاص بقت جاهزه معانا وحطينا كل المكونات عليها. واهم حاجه بجد رشه القرفه دي هتخلي ليها ريحه وطعم بجد هايل جدا. فين اللايك؟ ساعديني بقى باللايك والشير علشان خاطر الفيديو يوصل لعدد كبير يقدر يشاهده. كده احنا حطيناها على البوتاجاز علشان خاطر يا دوب تغلي غلوه كمان، علشان خاطر النشا يدي تقل كمان للبليله بتاعتنا. وقلبي قلبي قلبي. واوعي تنسي بقى تحطي باكل فانيليا في الاخر زي ما شفتوني كده، يديها ريحه مع القرفه، بجد هيخليها ليها طعم الوهم يا جماعه. على فكره في ناس بيسموها العاشوره، بس انا عن نفسي بقول عليها بليله. بس طبعا هنا انا عاملاها مش سايله، متقلاها علشان خاطر النشا. عندك شويه جوز هند حطيهم على الوش، شويه زبيب، شويه سوداني، اللي متوفر عندك حطيه. وكلي احلى بليله بقى بجد وادعيلي. انتوا اللي شايفين يا جماعه الجمال. استاهل كام لايك على الفيديو الجميل ده؟ انتوا تشوفوا دلوقتي سمكها عامل ازاي. بصوا عايزه اقول لكم ان كان طعمها حلو جدا، وكان السمك بتاعها كمان جميل، واللون بتاعها بجد وهم وهم وهم. والاحلى واحلى كمان لو عندك كيس كريم شانتيه ممكن ان انت تحطيها، يديها طعم ولا في الخيال. حطيها على طول وهي على النار وادعيلي.